المواطنين الاحرار، شوفوا واش هذا المستشفى جهوي. ها السيد مخسر شو رجليه كي دايرة ومخلينو شوفوا الرجل ليحينو دايرة مسكين وليحينو هنا، ها هو ما عرفتش والريحه كريهة وكاينين الناس هنا. واش هذا؟ لا اله الا الله، لا حول ولا قوة الا بالله. ما قادرينش يلحقوا دابا. اللهم انا هذا منكر، اللهم انا هذا منكر، اللهم انا هذا منكر. شوف حالته مسكين كي دايرة. شوف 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 سامحين فيه. هذا هو السبيطار هذا. عندك الحق حتى تحيدوا ليا. اللي عنده الحق يجي يحيد لي التليفون. تحاوروا معاه. شوف حنا راه باغيين نتضامنوا معاك هاد الناس. شنو المشكل عندك؟ شو رجلو شو رجلو؟ سامحين فيه. شوفوا مسكينه ودي مسكينه ما داوهاش فيه، ما داروش. سدين عليه الباب. هضر. ايوا المسؤولون ما قادرش. شوفوا الشعب، شوفوا ولد الشعب اش واقع عليه في المستشفى الجهوي بن ملال. الاهمال تام. سادين عليه المحل. سادين عليه المحل، مخسر تحته، رجلو خامجه مريضه. يشوفوا تحت. باش يشوفوا حتى شي واحد. دخلنا تقجينا في السبيطار. تقجينا تنقلبوا على المصدر ديال الريحة، دخلنا لهاد ال chambre تلقاو هاد السيد مرمي هنا. واش هذا بشر او حيوان؟ حيوان وترفقوا به. الدول الاوروبية دايرة جمعية ترفق بالحيوان. باسم الامانة العامة لشبكه الانصاف الوطنية لدعم المجتمع المدني لحقوق الانسان، تنستذكروا هاد الحالة اللي لقينا فيها هاد السيد هذا، ما غاديش نسكتوا عليها. ما نسكتوش عليها. ما غاديش نسكتوا عليها. شوفوا هاد الحالة ديالو، استغلوا ما عرفتش هاد السيد واش مريض نفساني ولا شنو، استغلوا الضعف النفساني والجسماني ديالو خلاوه في هاد الحالة. حشومه عليهم. سادين عليه سادين عليه المحل. شنو مركز شريف؟ وين جيت فيه؟ رفع شوية صوتك اخويا. جا هذا خويا. الاسم ديالك؟ هاد الريحة اللي تخليك ما عرفتش الاسم ديالك. ما قادرش يهضر السيد، مريض بزاف. ما مريض نفسانيا ما قادرش. لا مريض. نعتذر لاخواني المشاهدين لاننا ما قدرناش نتوصلوا ولا نتعرفوا على الاصل ديال هذا السيد او الاسم ديالو، ولكن الصورة شاهده على كل شيء. نتوما تشوفوا.